واخيرا راح نعرف سبب صور سكنونو تارسه الشارع وشنو قصة شعللها ومطرها. سيف، انت مو خبصتني، تريد تعرف شعللها ومطرها شنو؟ تعال الخميس بال5 وانت تعرف. الخميس بال5 شنو؟ فاجيت الهايبر ماركت التعاون، لان بهذا المكان راح ينطلق event شعللها ومطرها بحضور عدد كبير من المواطنين والاعلاميين وصناع المحتوى. شنو رايك بشعللها ومطرها؟ والله ما ادري شنو هي مفاجاة بس منتظرها. محمد، عرفت شنو؟ والله جاي على مداعبه انا هيك صاعد فضول. انا اشتعلت شعل، هيدا بس هيدا اصعد، بس هيدا اقول لكم اياها. تضمن ال event جوائز ومسابقات وتوزيع هدايا. طب شوف حياتي. ايه. هذا حظك 150، بقدر اطلع تليفون ثانية والله طلعت عنك بالنص خوش. 4 3 2 1. سيف، جرب وطيني رايك. عمار، شعللها لو مطرها؟ شعللها من الاخير. هاي مطرتها لو شعللتها؟ يلا اهل الدايت. لين جوعان اشوفها مندي. عماري، شعللها طيب. شعللها طيب. شباب، المنتج مال سكنونو طلع شاميه، نكهتين، الحارة والبارده، الشعللها والمطرها، قريبا بكل اسواق العراق.